مرحبا شباب، كيف حالكم؟ إن شاء الله اليوم حلقتنا زي ما شايفين راح نلعب لعبة ماينكرافت. سوري بالغلط. يكفينا انت؟ لا ممتاز، ارتحت. ايرون جولم، اذا بدكم اعلمكم كيف تسووه بس احكيلي. ايرون جولم اذا ضربتك ايش راح يصير؟ راح تضحكني صح؟ بس حطيتها باسفل. طيب انا ليه حبايبي قاعدين على الكرسي. اللي بينام فوق بالاخير. يلا جود نايت. هاتوا. وفي شجرة ممتاز، أحسن شي ما منه. طبعا يا شباب ما بتقدر تلاقي الأشياء بالسهولة إلا في القرية. شباب نحلل الخشب، بعدين نسوي كرافتنج تيبل، بعدين نسوي أمي هيكي. بعدين هيكي وبعدين هيكي نسوي لنا عكس. لا سويت 2 لغات. يلا معليش نكسر هذا. شجرة ممتاز. إن شاء الله نلاقي شغلة في البلدة. شباب هذا تحدي إنه نضلنا عايشين. سكر في شي هون. لا ابتدائي ماتت. ايش في هون؟ لا عليك يا ايرون جولم. ليش كان نشوف بس بالطابع في 2 فوق؟ ممكن في كنز او شي. هيا ها هي هون. سوينا كرافتنج تيبل، نحطها هون، نسوي هيك بعدين هيك بعدين هيك بعدين خلصنا. بعدين نكسر هنا. على فكرة في سلام في الدور، ايش مالك نسيت؟ تمزح. هاتلك هاي. شكرا. ما منك طريان تبقى ويا. اوف من دعس هون. سلايم، نسيت انه في سلايم هون والله. رمخ يا احمد. هوب راح يرسلني وين ما نمت. اوكي هلا انا وين متت؟ لا تمزح. هون قريب. لا بحياتك راح اغرق شكلهم. شباب ادور على اغراض وارجع لكم. هيا هناك شو لزوم اروح.
هاي أغراضي. ليش فايدة الدار؟ استنى بدي أجرب شغلة فيها. هم تسوي ديرت ماشي حلو بس منفع تبعين انت. بس في حلو خطريات أو أي شي يطلع لك يطلع ويصير شجرة. مش شجرة يعني درتاية يعني شي حلو يعني. مين أخدت انت الدرت ليش ها؟ المهم خلينا نروح هناك يمكن نلاقي غرض. وفي الأغراض حريقة مش كأني بسمع صوت واحد يفتح واحد يسكر. لا يكون ما بقدروا يسكروا هذا ويفتحوا. اوف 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 ايش هذا تطويرته نكبك. معي خشب نشكر الله. نسوي كرافتين تيبل. حط هون ايش نسوي؟ ايمن هي نسوي هيك بعدين نجيب هيك بعدين نحط الكتاب بعدين ندور على أتوقع كان يسووا هيك. لا استنى يعني هيك صح؟ نعكس نسوي منه نسوي هيك بعدين هيك بعدين هيك بعدين هيك بعدين نكسر هذا بعدين ندخل. استنى استنى تعال استنى. هذا هو أصلا لا وينه؟ والله بروح نشيله. وينه؟ راح يرجع على كل أي حال بس وينه؟ نكبك عشان ضربتك هلا بقتلك إذا ما ضربك. السيريس دود وينه؟ لازم نشوف ايش في تحت هون. ما في شي ما في شي اتوقع. ان شاء الله حلوة الحلقة. حطوا لايك وحطوا اشتراك عشان ننزل حلقات ثانية منها. وينك انت هنا يا شباب.
زبطة. لا مش انت. لا. اوكي يا شباب، سوينا عكسي. معناش اللي ثلاثة صح. سوي اوكي شباب، هنا نهاية المقطع. ان شاء الله عجبتكم الحلقة. إذا عجبتكم حطوا لايك، وإذا ما عجبتكم حطوا ديسلايك، ويلا باي.